السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. مجلس الأمن والدفاع السوداني يناقش الوضع الأمني وملف سد النهضة. نقول كل التفاصيل. اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، عندنا كل جديد في حينه. عقد مجلس الأمن والدفاع السوداني جلسة طارئة ناقش خلالها قضايا هامة ملحة تتعلق بالأمن والسلم المحلي والإقليمي في ظل تجدد ظاهرة العنف المجتمعي والتطورات في ملف سد النهضة. يبقى دي جلسة طارئة، وسبق وقلنا أن السودان وضع كل الخطط في حالة استجابة مجلس الأمن وفي حالة عدم استجابته. كل الخطط مدروسة وموضوعة وكل الإمكانيات متاحة، ويبدو أن السودان ياخد الموضوع جد إن شاء الله. وأقل شيء تحرير بني شنقول السودانية الذي ينادي المهندس إبراهيم الخناقي كل يوم: ساعدونا ساعدونا يا رجال يا سودانيين، احنا سودانيين زيكم. وبعدين عايز اقول لكم ان بني شنقول ارض الذهب، يعني اذا اخذتها السودان هتطلعها من العجز الاقتصادي والضعف الاقتصادي. اثيوبيا صدرت ب3 مليار دولار ذهب العام الماضي من بني شنقول، فاثيوبيا تسرق ذهب السودان وتسرق مياه السودان وتسرق أرض السودان. كانت سرقة أرض السودان في الفشقة وفي بني شنقول، الفشقة الكبرى والصغرى وبني شنقول. والفشقة هي سلة غذاء الوطن العربي، 2 مليون فدان صالحة وأرض خصبة للزراعة وحولها المياه من كل مكان. إذن السودان يعقد جلسة طارئة ناقش خلالها قضايا هامة وملحة تتعلق بالأمن والسلم المحلي والإقليمي في ظل تجدد ظاهرة العنف المجتمعي والتطورات في ملف سد النهضة. إذن السودان هنا بيناقش قضاياه الداخلية والخارجية، ولا يمكن أن يناقش قضاياه الخارجية ويقوم مثلا بحرب إلا لما الجبهة الداخلية تكون مسيطر عليها سيطرة كاملة، حتى لا تحدث قلاقل وانقلابات وتحدث أشياء غير لا يحمد عقباها في حالة حدوث أي نزاع بخصوص سد النهضة. فهنا مجلس الدفاع السوداني بيناقش الوضع الأمني في الداخل والوضع الأمني في الخارج. وقال وزير الدفاع السوداني ومقرر المجلس الفريق الركن ياسين إبراهيم أن المجلس استمع إلى تقرير عن مخرجات جلسة مجلس الأمن الدولي حول سد النهضة والخيارات والخطوات العملية لاستكمال جهود السودان حفاظا على الحقوق والضمانات القانونية والضمانات الملزمة لكل الأطراف. وأشاد المجلس بالجهود التي بذلتها اللجنة العليا لسد النهضة ووفد التفاوض وصولا إلى مجلس الأمن الدولي، وقرر عقد اجتماع عاجل للجنة العليا لسد النهضة في مدينة الروسيروس جنوب السودان، تعقبه جلسة خاصة لمجلس الأمن والدفاع في الروسيروس. وجدد المجلس موقفه الثابت على القضايا المصيرية التي تمس الأمن الوطني وتهدد السلم. إذن قضية سد النهضة يقول مجلس الدفاع السوداني أنها تمس الأمن القومي وتهدد السلم. وهنا في إشارة مهمة أن مجلس الدفاع السوداني اجتمع في مدينة الروسيروس عند سد الروسيروس اللي دلوقتي المياه بتاعته نقصت جدا والكهرباء شبه توقفت عن العمل، والمياه قليلة جدا في سد الروسيروس، وفي تأثير جامد حاليا. السودان متأذي جامد من الملء الثاني الأحادي الإثيوبي الذي يمس الأمن القومي السوداني ويمس السلم ويهدد السلم والاستقرار في السودان. في غضون ذلك أعرب مجلس الأمن والدفاع عن أسفه للأحداث التي وقعت في شرق السودان وجنوب كردفان جنوب جمهورية السودان، وترحم على أرواح الضحايا في تلك الأحداث، مستعرضا الأسباب والدوافع التي أدت إلى تجدد الصراعات القبلية، كما وقف المجلس على نواحي القصور والمعالجات والحلول الجذرية. واتخذ المجلس عدة قرارات أهمها إرسال تعزيزات عسكرية لحفظ الأمن المجتمعي في البحر الأحمر وجنوب كردفان، وتكثيف عمليات الأمن الداخلي في الأحياء السكنية
التي تعتبر بؤر للعنف وتكثيف جهود العون الإنساني في المناطق المتأثرة. هنا الوضع الداخلي، لازم السودان يسيطر على الوضع الداخلي حتى يستطيع أن يسيطر على الوضع الخارجي، ويعني أهم حاجة يساعد ثوار بني شنقول على التحرر من إثيوبيا. وقبل ذلك السودان ساعد التجري، وكان له لاعب رئيسي، برغم أنه محدش ذكر اسم السودان، لكن السودان كان لاعب رئيسي في تحرير التجري. نتمنى أن يكون لاعب رئيسي في تحرير أرضه في بني شنقول. إذا مجلس الدفاع السوداني يعقد جلسة طارئة ليناقش الوضع الأمني، وفين في الروسيرس، المكان اللي نقصت فيه المية ونقصت فيه الكهرباء، والسودان متأثر جدا بقضية سد النهضة. واحد يقول لي هل ممكن سد النهضة يتضرب بطيارة؟ أنا هقول اقتراح بسيط. عارفين الساعة دي ساعة اهي، دي الساعة بتاعتي اهي، الساعة دي شغالة زي الفل. ممكن لو شلت منها ترس، أو مش لازم تدشدش الساعة تكسرها علشان الساعة تبوظ، ممكن لو شلت منها ترس واحد الساعة ستتوقف عن العمل. وسد النهضة لو ضربت التوربينات، لو ضربت الكهرباء، لو ضربت البوابات، لو ضربت الطاقة، لو ضربت الحتت الضعيفة فيه، سيتوقف عن العمل فورا ولا يستطيع أحد إصلاحه. إذا الموضوع في كل يعني في كل موضوع في حلقات ضعيفة. يعني سد النهضة أكيد في حلقات ضعيفة، والخبراء دارسينها كويس وعارفينها كويس، ويعرفوا يردوا كويس، ويعرفوا يجيبوا الحقوق كويس. فالموضوع مش صعب. واحتلال منطقة يعني إرجاع، مش هقول احتلال، إرجاع منطقة بني شنقول للسودان مش صعب. وإذا تضافرت الجهود وتضافرت النوايا بين مصر والسودان حول هذه القضية المصيرية الوجودية التي تهدد أمن السودان بالدرجة الأولى. تهدد أمن السودان بالدرجة الأولى. يعني إيه؟ يعني السودان إما أن يموت عطشا أو يموت غرقا لا سمح الله. فإذا لابد أن يكون هناك اتفاق ملزم بإدارة وتشغيل السد يعني يكون من قبل الدول الثلاثة، مصر وأثيوبيا والسودان. مصر وأثيوبيا والسودان هم اللي يكونوا متحكمين في إدارة وتشغيل السد، وليس أثيوبيا لوحدها، لأن أثيوبيا لوحدها ممكن تقفل عليك المية في أي لحظة، ممكن ترجع في قراراتها في أي لحظة. لكن السد يعتبر منطقة دولية، ومنطقة تسيطر عليها مصر والسودان وأثيوبيا، ولا تسيطر عليها يعني ما حدش يمسك المحبس ويقول النيل ده بتاعي والمية ميتي والأرض أرضي. مستحيل، ما حصلتش ولا هتحصل. ومصر يعني الاتحاد الأوروبي قال لك إن على أثيوبيا لا تلعب بالنار، لأن قضية سد النهضة بالنسبة لمصر والسودان هي قضية وجودية، هي قضية وجودية، ومصر لن تفرط في وجودها ولا تفرط في حق الحياة لشعبها. إذا إثيوبيا مهما كان وراء إثيوبيا من قوات، من دول، من منظمات، من أي حد كائن من كان، لا يستطيع أن يغلق المياه عن مصر، ولا يستطيع أن يعطش مصر والسودان. لأن المصريين بيقولوا، إن المصريين العاديين يقول لك إحنا لو اتسدد بنا هنموت من العطش، يبقى أحسن نموت في الحرب بشرفنا وبكرامتنا أفضل من موتنا بالعطش. ده رأي الشارع المصري، يعني ده رأي الشارع المصري، بخلاف القيادة المصرية. والقيادة المصرية متناسقة مع الشارع، ونحن نثق في قيادتنا ونثق في جيشنا ونثق في حكومتنا. وتحيا مصر ويحيا السودان، وستظل مصر، وسيظل النيل يعني يجري في مساره الطبيعي إلى أن يرث الأرض ومن عليها، كما قال الشاعر يعني شاعر النيل حافظ إبراهيم. اتكلم، معروف أنه شاعر النيل، أن النيل ده لابد أن يجري مدى الحياة. تحياتي لكم، اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب.